حبيبي. شو؟ بتحبني إلي أكتر ولا لأمك؟ انتو التنتين مثل بعض. طيب إذا هجم ضبع علي وعلى أمك مين بتساعد؟ بصراحة بساعده للضبع لأنه مسكين، كون علي علقة مسخمة.